السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الثانية إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو الدرس ديال اكسبريسيون إكريت، هو التعبير الكتابي. وفهاد الدرس غنشوفو سو بريزونتي باغ إكريغ. سو بريزونتي باغ إكريغ يعني كيعني أنك كتقدم راسك كتابيا. سو بريزونتي تقديم راسك، يعني كتقدم راسك كتابيا باغ إكري. ولكن باش نعطيو باش نقدموا راسنا، يعني سو بريزونتي باغ إكريغ، ضروري خصنا نتبعوا بعض المراحل وشنو هما الاشياء اللي خصنا نعطيوها باش يكون عندنا هنايا ان تكست، يكون عندنا هنا واحد تكست فيه لي غونسينيومون ديالنا حنايا، يعني فيه المعلومات ديالنا حنايا. ماشي الا قال لك شي واحد قدم لي راسك يعني تعطيه اي حاجه، لا، كاينين شي حوايج اللي خصنا باش نبازيو عليها باش نقدموا راسنا فان تكست صغير ويكون فيه معلومات مهمه. هادشي اللي غادي نشوفوا في هذا الدرس. قبل ما نبدا ما تنساو تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. على بركه الله. سو بريزونتي باغ إكريغ يعني tu peux écrire un petit texte où tu emploies je، يعني ممكن انك تكتب نص فاش كتستعمل فيه جو. ما خصوش يكون فيه tu ولا il ولا nous ولا شي حاجه، خص يكون فيه لو برونون بيرسونيل جو. هذه اول حاجه خصك تعرفها، هو انك كدير لو برونون بيرسونيل جو. بيان. ثاني حاجه خصك تعطي tu dois donner les renseignements te concernent، يعني les renseignements te concernant، يعني خصك تعطي المعلومات ديالك نتايا. وهاد المعلومات بطبيعه الحال doit être des informations précises، يعني معلومات اللي هي دقيقه وتعطيها، وتكون بطبيعه الحال دقيقه وتكون يعني معلومات اللي هي مهمه. اول حاجه لو نون لو برينون، الاسم العائلي والاسم الشخصي. ثاني حاجه دات دو نيسونس. لا دات دو نيسونس هو تاريخ الازدياد. لا دات دو نيسونس هو تاريخ الازدياد. بطبيعه الحال كدير لادريس ديالك، لادريس، وكدير تليفون. داكوغ، يعني الا غادي تقدم باغ إكري. انا ديما كنهضر على سو بريزونتي باغ إكري. سو بريزونتي باغ إكري هادو هما المعلومات المهمه. كاينين معلومات اخرى ممكن ديرهم، ولكن هادو هما المعلومات المهمه. غنعاودهم. اول حاجه خصك دير جو مابيل، جو سوي، جو الى اخره. ثاني حاجه يعني يعني tu dois donner des renseignements ou des informations te concernant، يعني خصك تعطي معلومات اللي عندها علاقه بك نتايا. لو نون، لو برينون، لا دات دو نيسونس، لادريس، تليفون، اكسيتيرا، يعني الى اخره. ولكن المعلومات هادو هما المعلومات المهمه باش تقدم راسك. هنايا في السبوره كتبت واحد دوموند دانسكريبسيون. دوموند هو طلب، دانسكريبسيون هو تسجيل. هذه واحد البنت صيفطات طلب تسجيل، يعني طلب تسجيل كتابه لواحد المدير ديال المؤسسه، حيت هي غادي تنتقل من مكان لمكان وبغات تسجل في واحد القسم، وكدير اون دوموند دانسكريبسيون، طلب تسجيل السيد المدير ديال المؤسسه. هنا غنشوفوا شنو هما لي زانفورماسيون اللي استعملات هاد البنت. على بركه الله. دوموند دانسكريبسيون، طلب تسجيل. مسيو لو ديريكتور، سيدي المدير. مسيو لو ديريكتور. بيان. جو سوي، الى لاحظتوا هنايا كما قلنا جو سوي، يعني كاين جو بريزون، يعني هنايا غنشوفوا جو بريزون. المهم دابا غادي نقراها كامله ونشرحها. Je suis une petite fille de 2 ans. Je suis une petite fille de 2 ans. 12, hein, ماشي de 2 ans. ماشي de 2 ans. De 12 ans. Je suis une petite fille de 12 ans. De 12 ans. Je suis née. يعني je suis une petite fille de 2 ans. يعني je suis une petite fille. يعني أنايا بنت صغيرة. 12 ans. 12 ans يعني 12 سنة. Je suis né، أنا مزدادة، le 11/6/2007، يعني 11/6/2007. le 11 يعني جوان، 6 هو جوان، يونيو. le 11 11 le mois 6 6 2007.
فين نسمعها. Je m'appelle هنا عطاتنا je suis une petite fille de 2 ans يعني سن âge. Je suis né la date de naissance يعني تاريخ الازدياد. Je m'appelle Amina Taoufik, le nom et le prénom. Je poursuivais mes études أتابع دراستي. je poursuivais mes études يعني كنقرا يعني أتابع دراستي à l'école توارقة أغابة يعني كنتابع دراستي يعني في مدرسة توارقة الرباط أغابة en classe de 5e année primaire في القسم الخامس ابتدائي. الآن تتابع دراستها في القسم الخامس ابتدائي. Mes parents ont déménagé à Casablanca. Mes parents ont déménagé à Casablanca. يعني mes parents يعني الوالدين ديالها ont déménagé à Casablanca يعني انتقلوا للدار البيضاء. ont déménagé à Casablanca. Je désire أريد m'inscrire أسجل en 6e année du primaire. بغيت نتسجل في السنة السادسة ابتدائي يعني في المدرسة اللي كاينة في الدار البيضاء بسبب le déménagement des parents. Bien. نعاود. Je m'appelle. Là, on a demande d'inscription. طلب تجي. Monsieur le directeur. هنا ضروري خصك دير Monsieur le directeur. سيدي المدير. Je suis une petite fille de 2 ans. Je suis une petite fille de 12 ans. Je suis née le 11/6/2007. Je m'appelle Amina Taoufik. Je poursuivais mes études à l'école Touarga à Rabat. En classe de 5e année du primaire, mes parents ont déménagé à Casablanca. Je désire m'inscrire en 6e année du primaire. هنا غنشوفوا المعلومات اللي عطاتنا. Je suis une petite fille de 2 ans. هنا كاين l'âge. سن. Je suis né. هنايا date de naissance. تاريخ الازدياد de naissance. date de naissance تاريخ الازدياد. Je m'appelle Amina Taoufik. هنا عندنا le nom et le prénom. هادو هما المعلومات اللي عطاونا. prénom. Je poursuivais mes études à l'école de Touarga à Rabat en classe de 5e année du primaire. Mes parents ont هنا عندنا la cause السبب ديال الانتقال ديالها. la cause ولا la cause كنقولوا la cause ولا le motif du changement d'établissement. le motif يعني السبب ديال تغيير المؤسسة. le motif du changement d'établissement. le motif du changement d'établissement هي le déménagement des parents يعني انتقال ديال الوالدين ديالها. هذا هو السبب. كل ماشي انتقال الوالدين ديالها للدار البيضاء انا غتبقى نيت في الرباط ما كاينش مشكل يعني غتبقى نيت في غابه يعني في الرباط ما كاينش اشكال ولكن لسبب انه سبب قاهر ان الوالدين ديالها انتقلوا. بيان غنشوفوا هنايا شحال من جو استعملات. هنا كاين je suis né, je suis une petite fille, je suis né, je m'appelle, je m'appelle, je poursuivais mes études à Rabat, mes parents, je désire m'inscrire en 6e année du primaire. يعني هنا كتقرا هي دابا كتقرا في الخامس يعني في الاواخر ديال الموسم الدراسي يعني الشهر 4 ولا الشهر 5 ولا سميتو. وكاين لو ديميناجمون الوالدين ديالها شادين الانتقال يعني السنه المقبله باش تسجل في القسم ديال السادس وكتصيفط اون دوموند دانسكريبسيون اللي هي طلب تسجيل السيد المدير. نتمنى ان هاد لي زانفورماسيون هاد المعلومات اللي عطيناكم بالنسبه سو بريزونتي باغ اكري انكم تفيدكم. ممكن انكم تاخذوا هاد ليكزومبل هاد المثال وتخدموا عليه حتى نتوما بطبيعه الحال ما غاديش تقول جو سوي اون بوتيت في غتقول جو سوي ان جون غارسون اكسيتيرا جو سوي ني كذلك الى اخره. جو بورسويفي مي زيتود تقدر هنايا عوض ما يكونش بريمير ابتدائي تقدر دير كوليج تقدر دير ليسي تقدر دير اي حاجه كديرها. يعني هادو هما الخصائص ديال انك سو بريزونتي باغ اكري انك تقدم راسك يعني كتابه. باش تقدم راسك كتابه يعني كما قلنا خصنا نعطيو المعلومات اللي هي دقيقه باغ اكزومبل لو نون لو برينون لا دات دو نيسونس لاج لادريس تليفون اكسيتيرا. يعني هادو هما لي زانفورماسيون ولا لي رونسينيومون بريسيز اللي خصك تعطي في يعني في سو بريزونتي في لا دوموند ديالك
ديال الانسكريبسيون، وهاد المعلومات يكونوا دقيقه، يكونوا معلومات اللي هي قيمه. نتمنى ان الدرس مفهوم. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.